كما قالوا ناس بكري، اللي يبان عليه الخير راهم ناس وراه يستروه، واللي يبان وحده راه كاين سر يخرب دار. أنا اسمي بلال، ساكن في الحراش وخدام كما يقولوا في شركة كبيرة سوناتراك. بصح الحكاية ماشي عليا، الحكاية على خالي مصطفى، راجل فحال ماشي متعلم بزاف، بصح خدم بقلبه وتربى في الشقة حتى كبر ودار دارو. نهار من الأيام دار العرس لولده، ودار عرسي دوخ. الناس كامل قالت ما شاء الله خدم في سوناتراك باين، بصح ما كان حتى واحد يعرف السر الحقيقي. مصطفى كان يخدم حاجب في الإدارة، خدمته عادية، لكن كان واحد صاحبه قديم اسمه عمار، كان مدير فرع وراه دايم يمدله الهدايا ويصرف عليه بلا حساب. ولاد الحومة بداو يقولوا خوك مدير في سوناتراك داير لك حياة الأمراء، حتى أنا صدقت. نهار من الأيام عمار هذا تبدل وقل عليه الخروج، ما بقاش يبان. جات الشرطة لدار خالي مصطفى وداوه للاستجواب. الناس تحيرت، واش كاين؟ عمار كان داير فساد كبير في الصفقات، وكان يكتب ممتلكاته باسم مصطفى باش ما يبانش في التحقيقات. الدار اللي ساكن فيها مصطفى، السيارة، حتى الحوايج اللي يشريهم لولاده كلهم مسجلين باسم خالي، وهو ما كانش فاهم والو. مصطفى ولا في عين العاصفة، الصحافة دارت عليه فيلم وقالوا موظف بسيط خدام في شركة كبرى يمتلك 3 سيارات وقال لا. الناس نسات سنين الخدمة، نسات انه راجل بسيط، وولات تشوف فيه انه سرق. دخل الحبس 3 شهور وخرج مدمر. الناس تهرب منه، صحابه ولاو يضحكوا عليه، حتى الجيران ما بقاش يسلموا عليه، والدار اللي كانوا يفرحوا بها باعوها باش يخلصوا الغرامات. انا كي شفته خارج من المحكمة قال لي كلمة عمرها ما تنسى: كي تكون فقير حتى الصح تقولها يتهموك، وكي تكون غني حتى الكبد يقولوا حكمة. النهاية الواضحة، القصة تثبت أنه الحياة ظاهرها يخدع، وأنه الثقة زايدة في الناس تقدر تدخلك النار وأنت ما درت والو. وكما قال ولد خال جد عمي، كي تاكل سبع عيط للماركت ميكر قبل ما يشبع بيك هو.